اهلا وسهلا البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيتكم بهاد la vidéo اللي غادي تعجبكم، مختلفة على les vidéos اللي كنحط لكم في la chaîne. صراحة هنايا كان الاجواء شوية مغمقه وكانت الشيوه. الله يرحمنا والله يعطينا على قد النفع. هنا كما كتشوفوا البنات لقيتوني غادا نسافر. شدت بنتي العطله، قلت علاش لا نمشي نسافر واحد شوية نبدل شوية الجو، واخا كانت الشتا ولكن قلنا نبدلو شوية كما كيقولوا نبدلو الدار بالدار. هنا كما كتشوفوا طلعت في الدروج غادي نشد ان شاء الله ال train. هنا كتشوفوا قطعت الورقة، ما غادي يجي ال train ديالي حتى شي الوحدة. ان شاء الله غادي نمشي نسافر ونديكم معايا، بقاو معايا ان شاء الله في la vidéo. هنا كنصور بنتي غاده وكنصور انايا غاده. صافي هنايا لقيتوني غادي نهبط في الدروج باش نمشي نركب في ال train. صراحة دازت واحد النهير زوين وواحد الاجواء رائعة، وصراحة واحد الاجواء رائعة. ما نحرق لكمش المراحل، بقاو معايا ان شاء الله حيت تشوفوا كلشي في la vidéo. ما تنسونيش البنات غير من like ديالكم وشجعوني باش دائما نبقى نصور لكم. صراحة راه كل بلاصة كنصور لكم منها مقطع. هنا كما كتشوفوا ركبت في ال train، صافي بدا قلع ما بقاش واقف، وكنصور لكم راسي كنقول لكم ها انا زعما باش تشوفوني، باش ما يجيكمش الفيديو ممل انني كنصور لكم الطريق وداك الشيء. صافي هنايا وصلنا، دزنا نيشان لواحد المطعم تغدينا. صراحة ممنوع هذا المطعم هذا في هذه البلاصة، صراحة فيه داكشي غزال وفيه واحد بسطيله يا سلام، واحد ما شبعتش منها صراحة، وثمن مناسب. هنا كما كتشوفوا جاونا شلايد وجانا الفريت وداكشي، شلاضه بالطون وفيها بطاطا، صراحة جات زوينة. مقبلات هما الاولين، عاد حطوا لنا واحد الطويجين ديال الحوت وحطوا لينا الحوت هكا منوع، وواحد البسطيله صراحة داكشي غزال. وهنا les sauces ديال المطيشه صراحة داكشي غزال، ودوزنا واحد النهار غزال. استمتعنا وبدلنا كما كنقولوا كنبدلنا الدار، بدلنا الماكلة ديال الدار. مرة مرة الانسان يمشي يخرج ويتغدى على برا. صافي هنا كما كتشوفوا غادي نتغدى ان شاء الله ونعاود نرجع معكم، بقاو معايا. ايوا هنا البنات من بعد ما تغدينا خرجت كنصور لكم هاد الاجواء. خرجت واحد شوية ديال الشميشه، صراحة en face البحر كان واحد الجو غزال، ولكن كان البنات البحر هايج، قالوا ما يقربوش ليه حيتاش كان هايج بزاف. وهنا كنصور لكم صراحة استمتعنا وخرجت فينا شوية ديال الشميشه، راكم عارفين غمنا بالشتا، ولكن صراحة اجواء رائعة. صافي هنا بقينا en face البحر واحد شوية، استمتعنا واحد الجو غزال. و هانتوما معايا في la vidéo ان شاء الله، كنتمنى يعجبكم. هنا كنجيو نوريكم البحر كي هايز، راه الماء كيرش كيوصل حتى البلاصة فين كاينين الناس. صراحة كان هايج بزاف، قالوا ما يقربوش ليه. صراحة اجواء فنه. وهنا كنقول لكم ما تنساونيش من like، وهنا واحد القليب لكم كاملين المتابعين ديالي. وهنا صورت لكم، دورت الكاميرا وصورت لكم السناك اللي جلسنا فيه، سناك ولاد العمري ولا ما نعرفش. صافي هنايا من بعد ما سالينا جلسنا في البحر وداكشي، ركبنا في الطوموبيل ودزنا غنمشيو ان شاء الله المرجان، غنديو الوليدات يلعبوا، نخلصوا عليهم تما وغادي يلعبوا شي شوية. صافي وندورو حنا شوية في تما في المرجان، نشوفوا الماع اللي جابوا دابا رمضان كيجيبوا الميعنات. وهنايا هاد رايه المغرب، بلادنا صراحة غزاله. و صراحة ما كنبغيش نصور لكم في الزنقة، ولكن زعمت كنصور لكم شوية. هنا درنا الموسيقى، غير انا حبستها حيت راكم عارفين ال copyright. صافي هنايا دخلنا نيشان دابا المرجان، دينا حطينا الوليدات يلعبوا، كيلعبوا ب 40 درهم الواحد. صافي خليناهم هنا في هاد الالعاب، خليت بنتي حتى هي ومشينا. كيشدوهم لك مده ديال اللي بغيتي، المهم سير قضي اغراضك في المرجان، ما يفسقوش عليك الدراري وهكا اللي بغيتي. المهم عندهم Kitty Park صراحة فن وفيه لعاب زوينين، دايرين الوليدات فين يلعبوا. انا هنايا صورت شوية بنتي، صراحة داكشي غزال ومقابلينهم من الداخل. صافي من بعد مشينا، دخلنا المرجان، دخلت مينيسو. خديت واحد اللعيبة ديال التليفون، دابا نوريها لكم في la vidéo ان شاء الله. صراحة ما خديتش شي حاجات، واصلا ما كانش le choix ديال بزاف الحاجات، كانوا غير دايرين promotion. وانا دخلنا نيشان من بعد ما حطينا الدراري، دخلنا لهذا المحل هذا، صراحة دايرين فيه solde، داكشي غزال والحويجات، خصوصا واحد السيكان في البوغدو حمقوني البنات، سيكان في البوغدو حمقوني، هانتوما غتشوفوهم في la vidéo. وهنا البنات فين ما مشيت ضروري خصني نتصور مع المراية، ضروري قول لي كيفاش جاتني اللبسه. صراحة هنا لبست survêt وفوقها جاكيطه، كان البرد، ودرت انا الشال ديالي صافي. هنا البنات دزت لكم السيكان اللي حمقوني حمقوني دوك البوغدو، ما كرهتش ناخذ شي واحد، ان شاء الله نقدر نرجع ناخذ شي واحد في هذاك اللون البوغدو، حيت déjà ما عنديش، وكانوا دايرين فيهم solde. وانا كيعجبوني السيكان هكا البنات يكونوا صغيورين، كنميل للباج، كنميل لهاد القهوي، كنحماق انا على هاد الالوان. صافي هنا من بعد ما مشينا لداك المحل دزنا هنا المينيسو، داكشي في المينيسو cute cute صراحة، داكشي غزال. هنايا les agendas، دوك الدفيترات اللي كتكتبوا فيهم اليوميات ديالكم، هنا les bons ديال skin care، صراحة داكشي غزال و promotion، حتى هما كانوا دايرين promotion شي حيت زعما رمضان داروا شي promotion. وهاد الفويطات زوينين البنات للوجه، تحطوهم في الكوزينة، صراحة زوينين، عندهم داكشي cute. درت شي شوية، خديت غير واحد اللعيبة ديال التليفون، ومرات لوسي كانت خدات واحد الريحة، صراحة ديك الريحة غزاله وثمنها زويون. انا اللي كيسان اللي كنحماق عليهم، انا الفنجانات كنحماق عليهم، ولكن هادو كانوا البنات غير ديال الميكا، باقي غير للدراري. هذه البنات اللي خديت دابا نوريها لكم في اخر الفيديو، خديتها في الابيض، كنبغي نحطها كتليفون كيبقى يطيح ليا ولا هكا، قلت ناخذها، زوينة. كاينين في les motifs هكا ديال الدراري الصغار، كاينين وحدين 139، انا خديتها غير ب 45 درهم. صافي انا ضربت بكم دويره، شفت مينيسو دوك les masques اللي كيتباعوا 3 ب 29 درهم، هاد الدول ديال اللي كتغسلوا بهم وجهكم، صراحة داكشي فن. انا عندي صراحة هادشي ما بغيتش نبقى نقوي عليا قوة الشريان، راكم عارفين. هنا les bandeaux اللي زوينين ولكن كيجيوني بنوتيين. صافي كندزت البساط les masques اللي كنحماق عليها، كنبقى نمشي نشري 3 ب 29 درهم. كاين ديال aloe vera، l'avocat، بزاف د الحاجات، كاين ديال les lèvres، عندهم داكشي زويون، تيديروا 3 ب 29، يعني كاين زعما تختاري اللي بغيتي نتيا ب 29. صافي هنايا ضربت بكم دويره كما كتشوفوا هانتوما معايا بلا ما نطول عليكم، وكنتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo. هاد البنات هاد الماسك ديال القهوة ما عمري جربته من عندهم، يلاه شفتهم حطوه، المهم راه جاية نشريه. وهذا toner ديال داك ال aloe vera، صراحة حتى هو زويون، شكراتو لي ديك البنت اللي كانت مقابله تما، شكراتو ليا. صافي بقاو معايا نضرب بكم دويره شي شوية. les produits ديال مينيسو راه معروفين، وها نتوما معايا. وهنا البنات من بعد ما خرجنا من مينيسو وهذيك الريحة وداك الشيء اللي خدينا حتى نشاركو معكم ان شاء الله. وهنا دزنا المرجان، دزنا لبلاصه المواعن اللي ديما حنا العيالات ما يمكنش لينا ما ندوزوش لبلاصه المواعن، حنا المواعن عندنا ال coup de cœur. البنات هاد les plateaux هذا زوينين، هاد المقراش هذا فن صراحة، دايرين promotion وصراحة موعنات زوينين. دابا راكم عارفين رمضان على الابواب، حاطين موعنات زوينين، حاطين طويجنات، حاطين زليفات، كيسان، حاطين تبارك الله كلشي وثمن مناسب، وحاطين les casseroles هكا 6 promotion. صراحة وثقالين، راه ما قدرتش نهزها، راه ثقالين زعما، وقال لك ما كيحرقوش. وهادي البغرير كاين بزاف د le choix، حاطين زعما الماعن انهم باغيين، حيت رمضان ضروري الانسان كيبغي يجدد الماعن في رمضان. صراحة كنت باغا ناخذ واحد القريعات، ولكن انا كنت مسافرة خفت ملي يتهرسوا ليا. والبنت هادي اللي يجيني فيها الشك، هي قريعه كبيرة فيها ريحه ال vanille وريحه الحامض، بحال الشميعه. انا ما قلت كيفاش غادي تشعل الشميعه، ما فهمتش. هنا الكيسان صراحة زوينين. هنا déjà جلسنا en face مينيسو، ارتاحينا شي شوية وزدنا. دابا ان شاء الله غادي نمشيو للدار، وبقاو معايا حتى نوصل. ايوا هنا البنات بعد ما وصلت للدار غادي نشارك معكم، ما حدي مازال زعما بلا ما نحيد حوايجي، شارك معكم هذه اللي شخلي خليش صراحة فنه، فيها واحد اللعيبة كتحطي فيها تليفون كيدور اللي بغيتي. وهذه الريحة ديال المرات لوسي صراحة فنه وريحتها غزاله. كنتمنى ان شاء الله هادو هما المشتريات اللي شرينا، صراحة غير ضربنا دويره ودينا الدراري يلعبوا. المهم كنقول لكم تهلاو لي في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.